هذا ماشي فيلم اكشن اخاوتي، هذه لحظة اقتحام محل مجوهرات اليوم بعنابة. شوفوا معانا بال marteau، بال marteau، سيوفة الحيات مخلطة. عندك سرقولو قيمة 4 ملاير ذهب. كما راكم تشوفوا مولا الثمين، يعني ما كاينه فوطو واحدة اللي ماهيش باينة مليح. مانيش عارف est-ce que نلقاهم ولا لا. هذا نداء لكل سكان عنابه وسكان الشرق الجزائري، اي معلومة على هذه العصابة ماذا بكم تبلغوا اقرب شرطه اليكم، هذه هي، او تبلغ الدرك. كما راكم تشوفوا طلعوا لنا الفيديو بقوه. شوفوا هنا لحظة الاقتحام، هنا راهي التصوير من الداخل، ها راهم وين راكم تشوفوا فيهم. هاي والله الناس مخلوعة، هذو راهم خطر على البشر، خطر على صحاب الدراهم، خطر على المحلات، خطر حتى عليك انت وعليا انا. هذو هم الجراثيم، لازم اليد في اليد اخاوتي. شوف وثاني صحاب المحلات، ما تلعبوش بعقولنا. انت حاط 10 ملاير سلعة، دير زجاجة تاع زوج دورو، من نيتك marteau تكسر، دير زجاج مضاد للرصاص ويا ربي. هاي شوف شوف كرفاش بولحية راح، كرفاش بولحية اديه راح. هاي 4 ملاير ذهب العالمية خاوتي، وزيدوا لها شوية. Next.